شوف الفرحة نتاعهم يا ولدي، من الفرحة بمهدي جمعه ولاو يشكروا في الاتحاد. راهي معجزه اللي كانوا يلوحوا قدامه في الزبله. اي عاد احنا عينينا ما احناش في جيوبنا باش نحاولوا اذا كان هذا صحيح نرجعوه ونضغطوا عليه باش يكون رئيس حكومة التوانسة الكل. من جهته حذر الخبير الاقتصادي.